شوفوا صحاب هذه l'araignée، شوفوا يقولوا ايش اسمها، والله ما نعرفش اسم. منا حمراء شغل هكا وشوية حمر، منا زرقاء وشوية حمر، منا حمراء وشوية زرق، والاخرى هذه العكس، هنا حمراء وشوية زرق ومن تحت. شفتوا normalement الفيديو هذا، بالك كاين اللي شافوه كاين اللي ما شافوش. الفيديو تاع الطفل الصغير هذا يوري l'araignée، l'araignée باينة بلي l'araignée normale تاع بالك تاع باباه قيس قيس، بالك ما عندوش شرالو هذيك l'araignée قيسو قيس درامو، باينة ماهيش originale، بالك شراها له l'araignée باش يسكتوه خلاص. هذا ما كان. دخلت les commentaires لداخل تحته غير يضحك يضحك عليه، واحد ما باليش واش يهضر، l'araignée تاع مخدومة في الدار، واحد مخدومة بالاوراق مائيه، واحد يهضر هكذا هكذا. سما واحد فيهم ماكله قلبه، قال اروح خويا نشري لك وحده، بالك هذا انسان عنده زوالي. خويا ان شاء الله يلحقك برك الفيديو تاعي برك، وعبالي بلي باذن الله يلحقك الفيديو تاعي. راك تشوف l'araignée هادوما، ابدا له من هنايا، شوف بدا منا، هادو كامل super good تاع la Chine. كاين شوف كاينه فايته 60 موديل هنا تاع l'araignée، صور له مليح كاع يديك، راك تشوف فيهم. ان شاء الله يكون يلحقك الفيديو تاعي باذن الله العلي العظيم، عبالي بلي يلحقك الفيديو تاعي. تشوف l'araignée هادو كاع كامل 2025 اواخر تاع l'araignée. اللي عجباتك خويا العزيز، راك خويا عند ربي. علاش انا ندير الخير ونتصور معاه، نتوما واحد فيكم ما دار الخير، ما تصور نتوما ما ديروا الخير ما تصوروا معاه. la preuve شوفوا les commentaires داخل تحير، يضحكوا عليه الطفل صغير ما عندوش، بالك باباه ما عندوش، زوالي ما عندوش. شو اللي جازوا عليك هادو كامل تيان، خير اللي عجباتك la pointure اللي عجباتك انا نجيبها لك من عندي cadeau، تستاهل خويا وخويا صغير نتايا. احبكم في الله خوتنا، السلام عليكم.